ما عمري ما قريت، ودائما عندي مشاكل في الدار اني ما كنصيبش اللي يقري لي ولادي. ما كنعرف حتى شي حاجه، يعني حتى نمرض لاكارت ديالي ما كنعرفهاش. يعني ما قارياش ما كنعرف والو. كيقول لك هاد عمري لي هاد الورقه ما كتعرفيش تعمري، خصك دائما تقلبي على شي واحد هو اللي يعمر لك دائما. شحال من واحد ربما كتفاش تسولو كيطيح منك كيشوف مثلا ما قاريش. بغيت نقرا ونتعلم وان شاء الله الأمية هي واحد الآفة خطيرة إلا كاينة في واحد الشعب ما كتمكنش باش يتطور ولا باش يسير التقدم ولا باش يمكن ينتج. لذلك محاربة الأمية كتعتبر اليوم من الأولويات في جميع الدول، وحنا بالنسبة لنا في الحكومة كنعتبروا بأن محاربة الأمية واحد الخيار استراتيجي كنعتبروها ضرورية باش نخفضوا الأمية على المستوى اللي هي فيه، اللي باقي مرتفعة وماشي معقول في بلادنا باقي تكون عندنا 30% من عدد السكان أميين. فعلا منذ فجر الاستقلال وشعبنا دائما وبلادنا تتناضل من أجل استئصال الأمية، أولا لأن هذا من حقوق الإنسان منصوص عليها لا في الدستور ولا في جميع المعاهدات الدولية، ثم كذلك هذا دخل انطلاقا من اعتبارات يمكن أن نراقبها باعتبارات اقتصادية. فالأمية بين صفوف شعبنا لها أثر سلبي على الاقتصاد العام. ما عمرني دخلت من المدرسة، كان فات عليا الحل اللي ما دخلونيش والدي البكري، ومن بعدها ملي مرت بقى فيا الحل أكثر. كان الوالد ديالي ما قاريش والوالده تاهي ما قارياش، وقت ما باغيين يديونا للسبيطار كيقلبوا اللي باغي يمشي اللي خاص اللي يمشي معاهم، حيت ما كيفهموش شنو كيقول لهم الطبيب وداك الشيء. بقات في هذه الحلقه باغي نقرا دائما، بقات يعني جات واحد النهار تلاقيت مع استاذه ديال خويا قالت لي بالك ما تقراي ديري محو الاميه. هذه عطات واحد الانطلاقه من واحد الفكره على هذا محو الاميه. منظومة محاربة الأمية عرفت مجموعة ديال المكتسبات ونتائج جد جيدة بفضل جهود مجموعة ديال الشركاء والفاعلين. ربحنا فيها 11 نقطة خلال 10 سنوات، أي أنه تمكنا من تقليص معدل الأمية من 43% إلى 32%. ولكن بالرغم من هذه المجهودات وبالنظر للنسب المحققة فلا يزال القضاء على الأمية تحدي كبير لن يتسنى إلا بإرساء الآليات الملائمة. من بين هذه الآليات هناك آلية جد مهمة واستراتيجية، وهي إحداث الوكالة الوطنية لمحاربة الأمية. هذه الآلية تم إرساؤها سنة 2013 وتعد مكسبا استراتيجيا مهما، لأنها أولا توفر فضاء مرن وناجع لتدبير منظومة محاربة الأمية، وأيضا تمكن من تعزيز التنسيق مع جميع الفاعلين والمتدخلين. الآن الوكالة الوطنية لمحاربة الأمية تتوفر على خارطة الطريق، تهدف أساسا تنسيق مجهودات جميع الشركاء في اتجاه هدف واحد، وهو تقليص معدل الأمية. أولا 20% في سنة 2021 وأقل من 10% في سنة 2026. في إطار تقوية حكامة الوكالة، قامت الوكالة بوضع نظام معلومات لتدبير برامج محاربة الأمية. هذا النظام يتكون من جزئين، هو جزء يتعلق بكل ما هو إداري، وجزء يتعلق بالبرامج والمستفيدين في الميدان. جميع الشركاء يمكنهم الولوج لهذا النظام عبر الانترنت، يعني لدينا أكثر من 3500 مستخدم لهذا النظام. Le comité d'audit a proposé de mettre en place une procédure d'intervention ou bien d'évaluation et la méthodologie de cet audit, et aussi de mettre en place un cadre qui permette d'évaluer donc les acquis. Suite à la recommandation du comité d'audit, l'agence, en collaboration avec la Banque mondiale, mène actuellement une étude sur donc l'évaluation des acquis qui va permettre de se prononcer un peu sur la performance du système d'alphabétisation au Maroc. Donc le partenariat de l'Union européenne avec l'Agence nationale de lutte contre l'analphabétisme est un partenariat qui dure depuis des années. S'inscrit dans la durée. Il y a une grande confiance mutuelle. Ça fait 10 ans que nous travaillons ensemble. Donc, on appuie l'agence dans un changement de paradigme. La façon dont elle se positionne par rapport au public
qui est le sien, on n'est plus dans une logique d'offre, mais dans une logique de demande. Donc on regarde quels sont les besoins des gens et on adapte la formation à ces besoins. Donc on aura des publics qui sont différents, ce sera des jeunes, ce sera des adultes, ce sera des adultes qui auront travaillé, d'autres qui n'auront jamais travaillé. Donc il est fondamental que l'on puisse s'adapter à ces différentes spécificités de chacun. جيت باش نقرا يعني نتعلم القرايه لان في الصغر ديالي ما قريتش وجيت باش نتعلم القرايه. تعلمت كيفاش نكتب سميتي، تعلمت الحروف وتعلمت شويه، خديت هذيك العامين يعني عجباتني، من بعدها بغيت نكمل، بغيت المستوى السادس. C'est une question de droits humains, absolument. C'est à la base, c'est là on retrouve les valeurs fondamentaux de l'Union européenne. C'est une question de droit, le droit à l'éducation. فيما كنمشي كنصايب شي ورقه في المقاطعه دائما عاد نلقاو هذا المشكل، دائما تيبقى يقول لك وسير انت ما قاريه واش سيري عمري لي هذه الورقه واجي، فهمت؟ دائما كيصدمك بهذه الكلمات هذو، فهمتي؟ هذه هي اللي خلاتني انا نوض انا نقلب على محاربه الاميه ونمشي نقرا. ملي نجحت قلت باقي ما عرفت والو، يلا عرفت شويه، خاصني نزيد نقرا. يعني قلبت على باش ديك الساعه ملي مشيت للنيابه قلت لهم رانا باغا نزيد، يعني ما هاد شويه كيك ما كافينيش، باقي ما عارفه والو، يلا شي شويه. وهي تقول لي باغا ديري مستوى التاسع، قلت لا انا نعم دير مستوى الكاترين، قالت لي صافي ان شاء الله نصيفطوك الاعداديات من قبل. ولكن في الباك كان عندي مشقه بزاف، كان والد ديالي مريض وجا مرض السرطان. الحمد لله انا كنحمد الله، حيت ملي كان كيقلب اللي يمشي معاه توليت انا اللي كنديه اللي مرض، والحمد لله وفقني الله. ولكن مات الله يرحمه، حيت بقى فيه الحال حتى هو ما قريتش. محو الأمية هي مسؤولية جماعية ديال الجميع. الدولة عندها المسؤولية ديالها، الحكومة عندها المسؤولية ديالها وخصها توفي بالالتزامات ديالها، ولكن هادشي ما يمكنش يتم إلا إذا كان تعاون وتشارك مع مختلف المتدخلين والفاعلين. عندنا الوكالة الوطنية لمحاربة الأمية صحيح، ولكن أيضا خص المجتمع المدني، خص مختلف الإدارات، خص في مختلف المؤسسات لا الرسمية ولا الشعبية، الأحزاب السياسية، النقابات، الجميع يجب أن يشارك في هذا الورش، يكون ورش وطني. وكنقولوا الإنسان اللي عنده في العائلة ديالو، في الأسرة ديالو، في الشركة اللي هو فيها أمي، خصو يحس بأن من واجبه يساعد هذاك الأمي يخرج من الأمية، يولي يمكن ليه يقرأ ويكتب ويشارك في البحث وفي المعرفة. في إطار الشراكة اللي كتقوم بها يعني الوزارة أو وكالة محاربة الأمية ووزارة التربية الوطنية، يعني كيحتاجوا الطرف الثالث في الاتفاقيه اللي هو الجمعيات. هاد الجمعيات هادو اللي هما اللي كيسهروا على التنفيذ ديال المشروع ديال محاربه الاميه. بالنسبه للنساء تكون صعوبات في الاول، كتقول لك انا ما كنعرفش، ولا شي خطات كتقول لك القرايه ما تدخلش ليا راسي، ولا تقول لك انا عاد كبرت كتشويه كتولي عندها الخجل ما كتقدرش تهضر واخا تجي ما تقدرش تشارك وكتعاود ترجع بحالاتها. يعني خصنا نخرجوها من داك الخجل ديالها باش تعاود تولي في القسم. اول خطوه درناها في الجمعيه ديالنا هما نعطيو ونلقنوا دروس محاربه الاميه مع تحفيزها. شنو هو هذا التحفيز؟ هو اننا نعلموها شي حاجه مقارنه مع الدراسه، لان غتجي تقرا وتمشي غادي تمل. اذا كنعلموها الصنعه مقابل انها تجي من الدار وتطرق الباب ديال الجمعيه وتدخل عندنا، لان باش يجيو عندنا ماشي سهله، وماشي سهله باش يواكبوا السنه كلها وهما تيقراو على ما كانش التحفيز. جيت للجمعيه ديال التضامن لاني كنت ساكنه في الباديه، جيت استفدت منها بزاف د الحوايج. كنقري ولدي في الدار، في السبيطار كنعرف اي غرفه دخلت ليها، كندير في الصاله الخياطه والطرز حتى هو، كنصايب في داري. تيجيني كوموند من عند الناس كنفصل ليهم ونخيط ليهم وداك الشيء. جيت نتعلم القرايه والخياطه، تعلمت الحمد لله في الطانه والجلابه. بغيت نحاول ان شاء الله نحل حانوت في المنزل ديالي باش نعاون الزوج ديالي. ما كرهش ندير انا شي مشروع ديالي راسي ونقدر نمشيه ونقدر انا نعرف كيفاش نتعامل مع المشروع ديالي. وفقني ربي ورضا الوالدين. انا دابا في السنه الثانيه دراسه الاسلاميه كليه الادب عين شمس. كنقدر ندوز النمره ديال التليفون، ولينا كنقدروا نهضروا في داكشي ديال الواتساب، ولينا كنتراسلوا مع الحباب مع خوتك بحال كبغيتي تهضري. كنا شحال هذه ما كنعرفوا حتى شي حاجه الا ما دارلكش شي واحد النمره ديال التليفون ودوزها لك عاد كيعطيك التليفون تهضري. ملي كنت كنبيع ونشري وداك الشيء ما كنعرفش نرد حتى الصرب على الناس. الحمد لله دابا ملي كنرد عليهم الصرب